الله أكبر، الله أكبر. يا بلاقي واحد غني وابوقه واضحك عليه واخذ كل فلوسه، واخليه يصير صديقه واضحك عليه واخذ كل ملكه وفلوسه. شوف هذا بيت الغني، بلكت الله يصير صاحبي واجي ابوقه واخذ كل ملكه. يا رب بجاه هذا المطر يجي للجامع وصاحبه. أذن الفجر ولازم أروح للجامع على مود الله يوفقني. ماكو أحسن من الصلاة، بلكي نلاقي ناس زينين هناك نتعرف عليهم. الله أكبر. السلام عليكم. عليكم السلام. مبين عليك ابن حلال وابن اوادم. اي والله، بس انا فقير من اللي على الله عايشين. انت تشوف هدومك كلها ذهب ما شاء الله ولابس قاط، بس ما كنت تتزوج. ان شاء الله نلاقي بنت الحلال، وان شاء الله نكون حتى من نسبكم ناخذ. وعلى هذا الكلام اليوم غداك يمي. لا تسلم تسلم، عندي غدا اليوم خبز، انت غداك يمي. ان شاء الله اليوم اتغدى يمك، وتشرفت ما عرفتك. بس وين بيتك؟ سدل لك هنا. ما شاء الله، بيت العامر، بيت العامر. تفضل. زين انت ما تخاف تخلي الباب مفتوح؟ هو شنو بيه البيت؟ ما بيه شيء. شكرا على الضيافة، والله يزيد من فضلك، وان شاء الله بيت العامر. اهلا وسهلا، تعال ناكل يوميا. المهم انا استاذن، لازم اروح. الله وياك، مع السلامة. والله مبين على هذا الرجال ابن اوادم وابن اصل، ولازم اساعد لهذا الرجال لان وضعيته ابدا ما تساعد. زين لقيت واحد عنده فلوس وما يعرف لا هو الزين والمو زين. طلعت الشمس، خلنا اروح الغني اصاحبه ونصير اصدقاء، قرب لنا على مود يثق بي. السلام عليكم. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، تفضل تفضل. شلونك، شو اخبارك يا اخوي؟ ان شاء الله تكون بخير. انا ما عبالي راح تجي تزورني مرة ثانية، عبالي اخر مرة ببيتك وها هي، بس ما دال جيت والله العظيم لا اوكلك واغديك، وممنوع تقول لا. شكرا ما تقصر. بس ما قلت لي شنو اسمك؟ حومي، وانت شنو اسمك؟ اسمي عنبة. عاشت الاسامي. اخ شنو هالبيت، شنو هالفلوس، شنو هالاكل، شنو هالفراش، وانا كل شيء ما عندي. بلكي تجي كل الاك وفلوسه كلها تصير لي في يوم من الايام. رحوم شنو قاعد تحكي وياي؟ ما قاعد اسمعك. انا مو يمك. تسلم. الله يسلمك حبيبي، ان شاء الله شبعت. شبعت الحمد لله. يلا انا راح اروح وان شاء الله نتقابل مرة ثانية. ان شاء الله يا اخوي. تفضل تفضل، اطلعك برا البيت. باكر لازم اتداين من عنده واخذ فلوس حتى اجيب اكل، لان ما ظل عندي ولا فلس، وراها بعدين عود اعطيه الفلوس. ليش ما صار عندي مثل فلوسه يا ابوي؟ ليش؟ منين جايب هاي الفلوس؟ نهاية ما ظل عندي كل شيء، لازم اروح اتداين من عنده واجيب اكل. بلكي هذا الغبي يعطيني فلوس واروح اجيب بيها اكل. عنبة عنبة. ها رحومي. السلام عليكم. وعليكم السلام، تفضل تفضل. والله اريد من عندك شغله بس مستحي من عندك. لا والله امرني. والله ادري بيك ما تقصر، بس والله محتاج فلوس وما عندي زايا بالبيت. تدلل من العيون الاثنين، لا تعتبره دين، اعتبره دين صحبه. هسه اروح اجيب لك فلوس، اخذ هاي الفلوس وتدلل من العيون الاثنين، من عيون الاثنين. تسلم تسلم تسلم، والله ما تقصر. والله من ورا هاي الفلوس راح اصير اقدر اكل واجيب اكل، خبزايه ما عندي بالبيت، ومشكور من عندك ومستحي من عندك، ما قصرت. من عيون الاثنين، مع السلامة. وش تريد تدلل؟ زين اخذت الفلوس من هذا الغبي، صدق بي راح اروح اشتري بيها اكل، وبالمره الجاية افكر شلون راح اقتله واخذ كل فلوسه. خل اروح اشوف رحومه وين، وبلكي ما يطلع مستغلني. انا شفت هواي ناس هيك. لا والله ذاك رحومه قاعد يشتري اكل، سئت الظن بيه. طلع قاعد يشتري اكل واني سئت الظن بيه. شلونك رحومي؟ شفتك بالصدفة والله. الحمد لله. انا كنت مار من هنا بالصدفة. سبحان الله، القلوب تلحق بعضها، والصالحين ويا بعض، طيبين مع الطيبين. ان شاء الله ان شاء الله، طيبين ومع الطيبين، بس هي مو طيبين ويا الطيبات. المهم رحومي راجع لبيتي، تريد شي ان شاء الله انا ما اقصر. المفروض انا ما اسيء الظن بيه. شوف هذا الجمال صدق، اخذت من عنده فلوس ورحت اشتري بيها اكل، شريت لحم وبيض. قال انا غبي جاي يراقبني وانا جاي اشتري، انه ماكو الوت من عندي. الله أكبر، الله أكبر. أذن الفجر، من هسه خلنا نروح أبوك بين ما هو يروح للجامع. أذن الفجر، خل أروح أصلي الفجر أحسن لي. يا الله. إيه هذا راح يصلي، هاي أحسن فرصة حتى أروح أبوك. زين عرفت وين نخلي الفلوس وماكو أحد بالبيت، هاي فرصتي. راح الفلوس كل شيء راح آخذ، ما راح أبقي ولا شيء. زين أخذت كل شيء ونرجع للبيت ركض ركض. حيطلع من الجامع. خل اروح ارجع للبيت، خل اروح اخذ شغلات من الاسواق، لان كل شي ما بي البيت. فلوسي كلها ماكو، وين فلوسي؟ معقولة اكو حرامي باك كل الفلوس؟ خل اروح الرحومي بسرعة. رحومي رحومي رحومي. هلا هلا بجاد، تفضل تفضل. لا والله ما تقصر، بس حبيت انبهك من شغله. اكو حرامي قاعد يبوق بالفلوس، انا هسه رحت اشوف الفلوس كلها مبيوقه، فانتبه. يا ستار، شكرا وما قصرت على التنبيه، وان شاء الله انتبه واقفل الباب وما خلي احد يطب. حبيت انبهك. المهم مع السلامة. هذا عرف بفلوسه جاي تنقص، لازم اليوم اسممه وابوق كل ملكه. احسن شي خل اروح للبنك يامنون شوية من فلوسي على مود لا تروح كلها. البنك عماله كلهم ماكو، اسوي ويا من احكي؟ فلوسي قاعد تنقص. والله احسن شي خل اروح اقعد بالجامع واصفي بالي. يا الله. خلنا اروح اراقب بيته واروح اسمم اكله على مود من يسمم يروح للمستشفى والبيت يبقى وحده واخذ اني، وهيك اضرب عصفورين بحجر على مود اخذ كل ممتلكاته ويموت على مود ما يبلغ علي. زين البيت فارغ، خلنا اروح احط سم بالاكل وافلت. ميت من الجوع، خل اروح اكل. بسم الله الرحمن الرحيم. قاعد احس بدوخه. هاي شنو هاي؟ انا وين؟ انا ايش جابني بالمستشفى؟ خل اروح ارجع لبيتي واشوف شنو صاير. انا كنت في البيت، ايش جابني بالمستشفى؟ يا الله. اطلع من البيت، انت منو؟ هذا بيتي. شنو بيتك؟ اطلع من البيت. هذا بيتي. مو هو اطلع برا. بكيفك، هو هذا بيتي. اطلع برا. اطلع لا برا. اله الا الله. المستشفى نايم. هذا بيتي. شنو كنت نايم بالمستشفى؟ ليش صار بيه؟ أنت وانت نايم بالمستشفى. وانت مو رحومي؟ إيه، انا رحومي وبكت كل فلوسك وبيتك صار الي. والله مش انقلع، صار بيتي. والدنيا دواري. طلع هذا رحومي يضحك علي، انا كنت شاك بيه وتاكدت شكوكي. خل اروح للجامعة ادعي بلكي ترجع فلوسي، ترجع املاكي. يا ربي رجع لي كل املاكي، وما الحرام ما يدوم، وهاي فلوسه كلها مالتي وكلها من الحرام جايبه، من السرقة والبوق والتسمم. خل اروح اتفقد البيوت والهويات مالتهم، لان صاير اكو حملة مال السرقة. انا اعرف صاحب البيت، خل اروح اشوفه صاير بيه، اسلم عليه. السلام عليكم، انا ضابط هنا. ومنو انت ومنو حضرتك؟ انا رحومي مالك هذا البيت. انت مو مالك هذا البيت، انطيني دليل انه انت مالك هذا البيت. ما عندي. شلون ما عندك؟ هذا البيت بيت واحد اعرفه واسمه عنبه. لا راح من زمان، البيت لي. مو هو بكيفك البيت لك، اطلع من البيت احسن لك لو القي القبض عليك. ما اطلع لو تنقلب الدنيا، هذا البيت بيتي. امشي لك امشي. شورطك انت شورطك؟ نزل راسك عافية. انت ما عرفت الدنيا تدور وتهمتك كلش كبيرة والسجن عليها 4 سنوات. والله مو انا، الشيطان وسوس فيي وخلاني ابوق بيت الرجال ومن قد الجوع بوقته. خل اروح اشوف البنك بلكي الاقي الولد. شنو قاعد تسوي هنا؟ دورية تاخذني تحبسني 4 سنين والبيت رجع لك. مو قلت لك الدنيا دوارة؟ والله الشيطان وسوس فيي وانا اعتذر منك. ماكو اعتذار. لا اله الا الله. يا مطي peaceful مخليها. حتى لو لك بس حطها هناك. السلام عليكم. عليكم السلام. لا مبين عليك ابن حلال وابن اوادم. اي والله منين؟ لا انا فقير اني. اقول له ابن حلال وابن اوادم، يقول لي فقير اني. وانا لما شفتك ارتاحيت لك. اي والله بس انا فقير منين لي؟